في الفيديو اللي قبل شفنا كيفاش نديبلويو اون ابليكاسيون في فايربيز هوستينغ، وهاد الابليكاسيون اللي ديبلويينا دابا ما بغيناش اي واحد يدخل لها، بغينا اللي غيتكونيكتا خصو يستعمل لوغين ومود باس، ولا يتكونيكتا بالكونت جيميل ديالو، ولا يتكونيكتا بالكونت فيسبوك، ولا يتكونيكتا بالكونت تويتر باغ اكزومبل. اول ايتاب اللي غادي نديرو هما الناس اللي عندهم ان كونت جوجل هما اللي اوثنتيفياو. دونك شنو غادي نديرو؟ خصنا ناكتيفيو بعدا لوثنتيفيكاسيون بجوجل. دونك غادي نمشيو هنايا authentication، وهنايا لي ميثود اللي نقدروا نستعملو باش نكونيكتاو، خصنا ناكتيفيو جوجل. كيما كتشوفوا هي ديزاكتيفي، غادي نجي هنايا وناكتيفيها. فوالا دابا عطينا لا بوسيبيليتي ان لابليكاسيون ديالنا تقدر تستعمل هاد الفورنيسور دو كونيكسيون جوجل. دابا شنو غادي ندير؟ غادي نمشي لهاد لاباج هادي ساين ان، وغادي ناجوتي فيها واحد لو بوطون، وملي نكليكي عليه غيمكنني الا كان عندي ان كونت جوجل انني نتاوثنتيفيه في هاد لابليكاسيون اللي صايبنا. دونك نرجع لفيس كود ونمشي بالضبط، غادي نمشي لهاد لاباج هادي signin.html، وهنايا هاد المين كونتنت هنا فين غادي ندير هذاك لو بوطون ديالي. غادي نجي غادي ناجوتي واحد البوطون افيك ان اي دي نسميوه sign in جوجل، وغادي ندير لو تكست sign in with جوجل. j'enregistre ونجي هنايا لا فeuille de style buttons، غادي نابليكي واحد ستيل على كاع لي بوطون اللي غادي نكريي. دونك البوطون ديالي غادي ندير ليه واحد البوردر 1 بيكسل سوليد ترانسبارون، غادي نعطيه واحد البوردر راديوس 5 بيكسل، و كورسور غنديرو بوينتور، ناجوتي واحد البادينغ ديال 20 بيكسل، وغادي ندير ان مارجين دي بيكسل 0، وغادي ندير واحد الباك جراوند كالر او 8 او 8، all font size 14 ولا 16 14 font size 14 بيكسل. و ملي غادي ندير نسيرفولي على هاد البوطونات هادو، دونك on hover دونك button، اي ملي ندوز على هاد البوطون هادي مبين البوردر ديالنا 1 بيكسل سوليد نوار. ابخي دابا غادي نمشي لهداك البوطونه جوجل باتن ولا ساين ان، ناخد الاي دي ديال البوطونه ديال جوجل، وغادي ندير الباك جراوند كالر ار جي بي، دونك 219 باش ناخد هذيك لا كولور ديال جوجل 68 55، و لا كولور ديال لو تكست ديال البوطونه ديالنا غادي يكون بيض. دونك غادي نمشي ندير ان بام ستارت، هنا نسيت واحد لا فيرغول جونجستر. فوالا سي تري بيان. باش بقى لينا اون فوا نكليكيو على هاد البوطون هادي نقدروا نتاوثنتيفياو باستعمال لو كونت جوجل ديالنا. من بعد غادي نجي هنايا السكريبت، وغادي نكريي واحد الفيشي غادي نسميه utilities.js. هاد utilities.js غادي ندير فيه كاع هادوك لي فونكسيون اللي غادي يسهلوا علينا العمليه ديال الديفلوبمون. اول حاجه غادي نديروها هي غادي نكسبورتيو هاد لا فونكسيون، حيت هاد لا فونكسيون غادي نستعملوها في الفيشي main.js. دونك شنو كيعني هذا؟ كيعني ان هاد لا فونكسيون غتشارجا في كاع لي باج، لاننا الى عقلتو مزيان كاع لي باج انتغرينا فيهم هذاك الفيشي main.js كيلكو سوا لا باج
index.html mysongs.html addtune.html. دونك هاد لا فونكسيون هادي غتشارجا في كاع لي باج. داكشي علاش زدت انايا هاديك لا كونديسيون اف كليك اليمنت، حيت كيف ما قلت لكم غتشارجا في كاع لي باج، وإلا كان هذاك ليليمون اللي عطيت انا اون بارامتر ما كاينش في هذيك لا باج، هنايا غتكون عندنا ايرور. باغ اكزومبل انا هنايا درت واحد لو تيست، حيت هذيك اف ستيتمنت حيدوها نتومايا وعيطوا باغ اكزومبل على اون باج كيلكونك مثلا index.html، غادي تعطيكم هاد ليرور هادي cannot set property on click of null، حيت اصلا هذيك كترتورني لينا نول، هذيك كليك اليمنت نول، وحنا بنقولوا ليه نول بوين اون كليك، دونك ما يمكنش. وباش نبسطوا الامور اكثر كيف ما قلت لكم قبل، لي زيتيليزاتور ديال لابليكاسيون ديالنا عندهم الحريه التامه باش انهم يستعملوا لا ميثود اللي بغاو باش يتاوثنتيفياو، سواء يتاوثنتيفياو بالكونت جوجل ديالهم ولا بالكونت فيسبوك ديالهم ولا بالكونت تويتر ديالهم. مثلا ليتيليزاتور كليكا على البوطونه ديال لوغين ويز جوجل، شنو غادي نديرو حنايا؟ كناخدو هذاك الاي دي ديال البوطونه، لوكا ديال لوغين ويز جوجل هي ساين ان تيري جوجل، او كان اسينيو ليه واحد لا فونكسيون، كنقولوا الا كليكا لينا على البوطونه اللي عندها الاي دي ساين ان جوجل اكزيكوتي لينا لا فونكسيون جوجل ساين ان. غادي نرجع هنا لمين بون جي اس، سوبريمي هذا الكود هذا، واول حاجه غادي ندير غادي نامبورتي هذيك الساين كليك، هذيك لا فونكسيون ملي غادي نامبورتيها غادي نامبورتيها من utilities سلاش باردون utilities.js، وهنايا غادي نامبورتي هذيك لا فونكسيون ديالي اللي هي assign click باش نستعملو هذيك لا فونكسيون ديالنا. دونك غادي نجي هنايا assign click، وغادي نجي هنا هاد assign جوجل، هذا هو الاليمنت اي دي دون فلوكا ديال هاد جوجل. دونك الى ليليمون اللي تكليكا هو هذاك البوطونه اللي عندها الاي دي assign جوجل، دونك غادي تيكزيكوتي لينا هاد لا فونكسيون هادي. هاد لا فونكسيون غادي نديرو فيها دابا غير باش نتيستيو داكشي واش خدام ولا لا، نديرو console.log sign in with google، j'enregistre. نجي هنايا نحل كليكو على F12، غادي نجي نكليكي هنا على هاد البوطون هادي فوالا sign in with google. دونك خدامه هاد لا فونكسيون اللي درنا حنا. في الحقيقه شنو بغينا ملي نكليكيو على داك البوطون sign in with google، بغينا نيكزيكوتيو واحد لا فونكسيون واحده اخرى اللي غتمكننا اننا نتكونيكطاو عن طريق جوجل، ماشي تافيشي لينا هاد الميساج هذا. دابا شنو غادي نديرو؟ غادي نمشيو نكرييو هذيك لا فونكسيون اللي غتمكننا باش اننا نتاوثنتيفياو عن طريق جوجل. اول حاجه غادي نديروها غادي نمشيو هنا لهاد لو فيشي هذا بلوتو هاد لو دوسي فايربيز، ونكرييو واحد الفيشي جديد غنسميوه فايربيز authentication، فايربيز authentication.js. نحيد جي اس هادي من هنا، وهنا فين غادي نصايب هذيك لا فونكسيون ديالي اللي غتمكنني باش انني نتكونيكتا عن طريق جوجل. وكاع لي فونكسيون ديال اوثنتيفيكاسيون غادي نديرهم هنايا. دونك غادي امبورتي فايربيز اس دي كي، import firebase from firebase. ابخي غادي نكسبورتي واحد لا كونستانت اللي هي واحد لا فونكسيون جوجل ساين ان. هاد الفونكسيون شنو كدير؟ الدور ديالها هي انها غادي تاوثنتيفيني عن طريق جوجل. دونك خصنا واحد الاوث بروفايدر، دونك غادي نجيو غادي نكريو واحد الكونستانت البروفايدر نيو firebase.auth بين تاوثنتيفياو سيدي بجوجل. من بعد غادي نديرو firebase.auth.signin .signin with pop-up. كاينه with pop-up، كاينه with redirect. هاد with redirect اللي كتستعمل في لي زابليكاسيون موبيل.
اللي ريكوموندي بور لي زابليكاسيون موبيل حنا غادي نستعملو ويد بوب اب، وغادي نعطيهم بارامتر هذاك البروفايدر ديالنا. دونك غادي نريكوبيري وغادي هاد لا لين هادي غادي تروتورني لينا واحد البروميس، دونك نقدروا اكسبلواتيوها. then result دونك في لو كا كان كلشي مزيان غادي نروتورنيو واحد ان بتي ميساج console.log successfully logged in result.user.displayName. فوالا ناخدو لو نون ديال ليوتيليزاتور، وإلا كان شي مشكل نكاتشيو ليرور .catch. كنتو بلونجلي نخليو كلشي بلونجلي. غادي نديرو واحد console.error there is ولا there was an error when signing with Google، وغادي نافيشيو ليرور. فوالا ابخي غادي نجي هنايا المين بوين جي اس، وغادي نعيطو على هاد لا فونكسيون ديالنا هادي جوجل ساينين. باش نستعملوها هنا غادي نامبورتيوها import from firebase authentication، ولا فونكسيون هي جوجل ساينين. وغادي نجي هنايا الا كليكينا على داك البوطون جوجل بغينا نكزيكوتيو هاد لا فونكسيون اللي سميتها جوجل ساينين. الخطوه الاخيره باش نتاكدوا ان هادشي خدام لينا مزيان، وبما اننا مستعملين فايربيز اس دي كي خصنا نعيطوا على داك لو فيشي ديال الكونفيغوراسيون باش نكونوا متاكدين ان لا ميثود فايربيز initialize app تاكزيكوتات. import /firebase config. الا مشينا هنايا لابليكاسيون ديالنا غادي نلقاو واحد الورنين اش كيقول لنا، كيقول لنا انكم راه كتامبورتيو الباكيج كامل فايربيز، كيقول لك امبورتي غير داكشي اللي باغي تخدم به، ما تامبورتيش كلشي. ها هو كيوريك كيفاش شنو غادي دير. امبورتيو فايربيز اب، دونك غادي نرجعو هنايا الكود ديالنا، غادي نمشيو لفايربيز config وغادي نامبورتيو فايربيز /app، وغادي نمشيو لفايربيز authentication وغادي نامبورتيو كذلك فايربيز /app. وبالنسبه لهاد auth اللي استعملنا هنا غادي نامبورتيوها حتى هي import firebase /auth. غادي نونغيستري وغادي نشوف واش خدام ولا لا. غادي نجي هنا ناريتي السيرفر كونترول سي وي اكزيكوتي npm start، كليكي على هاد البوطونه. سمحوا لي هنايا كنت درت واحد الغلط، هادشي ما خصوش يكون هنا. غادي انغيستري دابا، غادي نجي نكليكي هنا على sign in with google، هيا البوب اب اللي دوينا عليها. وهنايا كيف ما كتشوفوا كاينين عندي لي كونت ديالي، غادي نختار الكونت اللي باغي نتكونيكتا به. to continue to go to codefirebase.firebaseapp.com. ها كيف ما شفتوا successfully logged in مهدي، هذا هو. اسمحوا لي نوريكم هاد result.user.displayName هو هذا لونه واللي كيتافيش عندي، هو هذا اللي هنا. دونك لوثنتيفيكاسيون بجوجل دازت مزيان. غنحبسو هنايا في الفيديو الماجي، غادي نكملوا على هاد لا فيديو هادي باش نوريكم كيفاش تحكموا في هاد الجوج. هاتو كيف ما شفتوا حنا تكونيكتينا، ومع ذلك بقى باين عندنا هاد البوطون هذا ساين ان، خاصها تبقى تبان عندنا غير ساين اوت. الا عندكم شي تساؤل خليوه في لي كومونتير، تابوناو، كليكي سور لايك، ونتلاقاو في الفيديو القادم.